عليكم اخوان والاخوات، مرحبا بكم معنا اليوم فيديو جديد. هذا الفيديو هذا اللي غادي نوريكم ان شاء الله واحد الموقع اللي تقدر من خلاله غادي تبيع العملة ديالك. كما كتعرفوا العديد من الناس كيدخلوا المجموعات كيبقى يسولوا هاد العملة شحال كتسوى، هادي شحال الثمن ديالها، ما تعرفش اش من نوع ديال المعدن، يعني اش من هذا. ولهذا جبنا هذا الموقع هذا ان شاء الله اليوم غادي يمكن لك تعرف جميع العملات، الاثمنه ديالها، اي عمله بغيتيها كتسول عليها كتلقاها وكتسول عليها، واي بلاد كما كتشوفوا هنا كندا، ايطاليا، بولندا، يعني بزاف ديال الدول غادي تصيبوهم هنايا. وكما كتعرفوا غادي تعرفوا التاريخ ديالها وتعرفوا يعني جميع المعلومات المتعلقة بهذه العملة هذه بدون ما تسول حتى شي واحد، بدون ما يعني انتم كما كتشوفوا جميع العملات 10 سنس، 1 سنس، يعني بزاف هنايا سنتيم، يعني 5 سنتيم، 5 سنت، 1 سنت، كما كتشوفوا هنايا بزاف ديال. حنايا ان شاء الله غادي نبدا معكم من الاول باش تعرفوا كيفاش غادي تدخلوا لهذا الموقع هذا من الاول ان شاء الله. دابا هذا هو جوجل كروم ديالنا كما كتشوفوا هنايا جوجل كروم. غادي نمشيو غادي نديرو eBay، يعني eBay لبيع العمولات، eBay لبيع العمولات. هنا غادي نكليكي على اول رابط كما كتشوفوا، اول رابط غادي نكليكي عليه. انتظروا شوية دخلنا الموقع. يعني في هذا البحث هذا غادي تكتبوا eBay لبيع العمولات، غادي ديروا عليها بحث. كتشوفوا انا غادي نعاود نضغط عليها. هنا كما كتشوفوا الاخوان غادي يدخلني لهاد الروابط هادو. غادي نمشي الاول، لا غادي نمشي لهاد الرابط هذا كما كتشوفوا هنا، كتالوج القطع النقدية. ها هو كتالوج القطع النقدية، غادي نضغط عليها. غادي يخرجني الاخوان في هاد الصفحة هادي. هنا دابا حنايا بغينا نمشيو لواحد العملة معينة، كل واحد على حسب البلاد ديالو على حسب العملة اللي باغي يسول. هنا غنمشيو لهاد الجنب هذا غادي نديرو البلدان. هنا كاينين كما كتشوفوا القارات. هنا اخترت انا افريقيا، هنايا القارة الافريقية. غادي نمشي للمغرب. هنايا كما كتعرفوا ها هما العملات هنايا، يعني كتصيبهم من الاصغر الى الاكبر، يعني 5 سنتيم، 10 سنتيم، 20 سنتيم، و50 سنتيم، يعني نصف درهم، درهم، درهمان، يعني 5 دراهم. حنا غادي نمشيو شي عمله اللي مثلا بغينا، مثلا الا كانت قديمة ولا شي حاجة غادي نمشيو لهاد البلاصة هادي كما كتشوفوا في الجنب. هنا كاين من 1960 الى 2022. حنا غادي نهبطوا شوية، غادي نديرو 1921 الى 1956. هنا غادي يعطيني هاد العمولات كما كتشوفوا هادو يعني قدام شوية. هنايا غادي نمشيو لشي عمله، اي عمله غادي باش نعرفوا التفاصيل ديالها. مثلا اي عمله هنايا، مثلا بغيت نمشي لهاد 10 فرانك هادي كما كتشوفوا. هاد 10 فرانك غادي نكليكي عليها، غادي تعطيني التفاصيل ديال، يعني هنا غادي تصيبوا كاع جميع المعلومات هما كما كتشوفوا هنا المتعلقة بالعملة، يعني اين دولة، يعني هنا الوزن، هنا الشكل، يعني واش دائري ولا سميتو الوزن ديالها، بزاف ديال الحوايج هنا كما كتعرفوا كما كتشوفوا هنايا. هنا الوزن ديال هاد العملة 10 غرامات كما كتشوفوا، القطر ديالها 27.7 مليمتر، هنايا السمك 1.93، العملة 1929 الى 1934. هنا هاد العملة هادي راه من فضة الاخوان، يعني فضة كما كتشوفوا ها هي. يعني بزاف ديال المسائل كلشي تتعرفوه هنايا في هاد العملة. وبالنسبة للاثمنه راه هاد الاثمنه اللي كتشوفوا هنا كتبدا مثلا من هادي، مثلا هاي كما كتشوفوا 10 فرانك هنا دايرة 11.99 دولار في هذا الموقع، باديه يعني الاخوان من هاد الثمن هذا. يعني بادية من 11.99 دولار. المهم كاين الثمن اللي كيبقى الثمن قابل للتفاوض، وكاين الثمن اللي تيكون fixe، وكاين لا وضعتيها في المزاد، يعني المزاد كتبدا من هاد الثمن مثلا 11.99، يعني اللي عطاك اكثر غادي يديها. وكما كتشوفوا هنايا 10 فرانكات اخرى، هنايا بزاف ديال هنايا في هذا الموقع غتصيبوا بزاف ديال يعني المعلومات، والمعلومات كاملة غادي تصيبوها هنايا. كما كتشوفوا غادي نرجعوا هنا. بغيت شي عمله قديمة كاع، غادي ندير مثلا 1802 الى 1882 الى 1902، غادي نكليكي عليها، غادي يخرج لينا العملات اللي كاينين في التاريخ هذا من 1882 الى 1902. عفوا connexion شوية ضعيفة. انتم كما كتشوفوا الاخوان هنايا هادو هما العمولات قدام كما كتشوفوا. هنا واحد فالوس 1893 الى 1889، برونز، يعني الوزن ديالها 2.88 غرام. وهنا المعلومات الا بغيتوهم غادي تدخلوا المعلومات تمايا وتقلبوا نتوما المعلومات ديالكم، و يعني اي حاجة بغيتي معلومات على شي عمله اخرى، يعني كدير هنا كاع مثلا الدولة، وهنا كدير التاريخ ديالها. هنا كما كتشوفوا الا مشيت لهنايا وكتبت غير درهم مثلا البحث، هي مكتوبة هنايا درهم، غادي ندير عليها بحث مثلا، غادي يعطيك كاع. هانتوما كما كتشوفوا هنا 1 درهم، هي هاد الواحد درهم ديال 1960، يعني من فضة، الوزن ديالها 6 غرام. ها هي هنا 1 درهم، يعني كيعطيك مجموعة هنايا كاع مجموعة ديال الدراهم وبزاف ديال المعلومات هنا كما كتشوفوها نتوما. يعني موقع جد رائع. وإلا بغيتي تبيع وتشري العملة ديالك ولا شي حاجة، غتكريي واحد ال compte هنايا. هنايا كما كتشوفوا في هاد الايقونه هادي غادي نضغط عليها وغندير اما تسجيل الدخول الا كنت مسجل، لا ما مسجلش غادي ندير التسجيل، يعني التسجيل، وغادي تسجل تمايا وغادي تحط العملة ديالك، دير ليها الوصف ديالها كما كتشوفوا، ودير ليها يعني اسمي. وكاين مواقع اخرى غادي نجيبها لكم ان شاء الله. الى عجبكم هذا الفيديو هذا كتبوا لي في التعليقات ان شاء الله، ونزيدكم مواقع اخرى. راه كاينين مواقع اخرى كيتباع فيهم، عندي موقع اخر حتى هو كيتباع فيه العملة كما كتشوفوا، ولا كتدير التقييم ديالها بعدا، ولا تتعرف التاريخ ديالها وتعرف كاع جميع المعلومات المتعلقة بها. وكان هذا هو الفيديو ديالنا الاخوان، ما تنسوناش like واشتراك وتفعيل الجرس، وما تنساوش تبارطاجيو مع الاخوان اللي ما عارفينش هذا راه موقع مزيان. وتل هنا كان هذا هو الفيديو ديالنا، وما تنسوناش بواحد like واشتراك وتفعيل الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله.